طيب بالنسبة لي أدوية السُعال طبعًا الفصل القادم إن شاء الله راح ناخُد الربو. أيضًا راح أرجع أعمل لكم مراجعة عن السُعال مع محاضرة الربو، وبالتالي راح نمَر عليها بشكل سريع. عبارة عن تنبيه مراكز السُعال في الدماغ، تهيج المجاري التنفسية، وغيرها من العوامل التي تؤدي إلى إحداث ال السُعال. ما هي العوامل أو ما هو السُّعال؟ السُّعال هو ردة فعل وقائية من الجسم للتخلُّص من العوامل أو الأجسام الغريبة. السُّعال الحاد يدوم أقل من 3 أسابيع، أكثر من 3 أسابيع بيصير سُعال مزمن. آمم ليش قلنا 3 أسابيع تعتبر فترة طويلة؟ لأنه بالأساس السُّعال حتى لو كان حاد بيستمر حتى الأسبوعين بشكل وسطي. أسباب السُّعال عندنا أمراض إنفلونزا، نزلات برد، عدوى رئة، سُعال ديكي، استنشاق غازات مهيّجة وغيرها. أسباب السُّعال المزمنة المهمة تنقيط من الأنف، أو يعني إفرازات أنفية، الربو، ارتجاع المريء، وأسباب أقل شيوعًا مثل استخدام أدوية الACE inhibitors، تليف الكيسة، وأيضًا انسداد الرئوي المزمن. بالنسبة التليف الكيسي هو وجود مشكلة أو التهاب رئوي. بنستخدم نحن توبارميسين أو توبراميسين كدواء أو علاج. وأيضًا ممكن توسع القصبات الهوائية. تُقسم أدوية السُّعال إلى 3 مجموعات، هي أدوية السُّعال المركزية أو تقوم بوقف السُّعال. أدوية طرد البلغم أو المقشعة تقوم بزيادة كمية البلغم وبالتالي تسهيل طرده خارج الجسم. أيضًا أدوية إذابة البلغم تقوم بتفكيك الروابط بين جزيئات البلغم وبالتالي بتسهل عملية إخراجه. الأدوية المركزية عندنا إنها تقوم بوقف السُّعال عن طريق تقليل حساسية مركز السُّعال في الدماغ. المحيطة تقوم بوقف السُّعال من خلال وقف تهيج المجاري الهوائية، مثل عندنا البنزوتيد. بالنسبة لأدوية السُّعال عندنا أدوية محيطية بنزوتيد، أو أدوية مركزية اللي عندنا ديكستروميثورفان أو كودائين أو ديفينهيدرامين. أدوية طرد البلغم عندنا جوانيفينيسين أو يود البوتاسيوم. بالنسبة لأدوية طرد البلغم أيضًا تقوم بزيادة كمية البلغم وبالتالي المساعدة في إخراجه. ننتقل الآن إلى هذه الأدوية، وهي الدواء الأول وهو الدواء المركزي الديكسوميثورفان. ينتمي إلى مجموعة الأفيونات ولكن لا يسبب الإدمان، مشتق من المورفين. نستخدمه في تقليل حساسية السُّعال. أفضل سُعال للجفاف السُّعال الجاف، الدواء للسُّعال الجاف، حساسية، اضطراب في الجهاز الهضمي، عدم وضوح رؤية وغيره، لا يتوجب إعطاؤه للأطفال. كودائين يسبب إدمان لأنه من مشتقات الأفيونات، أحد الأفيونات ومشتق المورفين. يقوم بوقف السُّعال عن طريق تقليل حساسية مراكز السُّعال. دواعي الاستعمال: وقف السُّعال الجاف، اضطرابات الجهاز الهضمي وغيره من الأعراض الجانبية اللي بيؤدي إليها. آآ أيضًا عدم وضوح الرؤية، ارتفاع المزاج وغيرها. بيصير الواحد بيزهزه، لهيك بيستخدموا هيك أدوية بيصيروا بيأدمنوا عليها. ديفين هيدرامين آآ هو من مضادات الهستامين، يقوم بوقف السُّعال عن طريق تقليل الحساسية أيضًا. يسبب النُّعاس ويؤثر على القدرة على السواقة وبالتالي لا يُنصح باستخدامه عن في طريق السفر. البنزوتيد لا مركزي، يقوم بوقف السُّعال الجاف من خلال تخدير المجاري الهوائية وبالتالي منع من تهيجه. أيضًا يستعمل في وقف السُّعال الجاف، يؤدي إلى حدوث دوخة وخدران في اللسان والحلق وغيرها من عوامل أو الأعراض الجانبية. الأدوية الطاردة للبلغم عندنا جوانيفينيسين، زيادة حجم البلغم وبالتالي يقلل لزوجته ويساعد الشعيرات الموجودة في جدران المجاري الهوائية على طرد البلغم. أفضل دواء لطرد البلغم يحول السُّعال الجاف إلى سُّعال منتج للبلغم. ممكن يؤدي إلى حدوث اضطرابات هضمية. الN-acetylcysteine يقوم بإذابة البلغم، أي تفكيك الروابط
بين جزيئات البلغم، وبالتالي تسهيل التخلُّص منه. دواعي الاستخدام: يستعمل لإذابة البلغم في الأمراض التي يكون فيها البلغم جاف، في التليف الكيسي والانسداد الرئوي، توسُّع القصبات الهوائية وغيرها من الأمور بعد العمليات الجراحية. الأعراض الجانبية أيضًا مشكلة في الجهاز الهضمي أيضًا سيلان أنف وغيرها. الاستخدام السريري لأدوية السُّعال وطرد البلغم: معظم حالات السُّعال لا تحتاج للعلاج بالأدوية، لأنها بمجرد شفاء المرض أو المريض من السبب عادةً يتخلص المريض من السُّعال. علاج السُّعال المزمن يقوم عن طريق تحديد السبب من الطبيب وإعطاء الأدوية المناسبة. وقف السُّعال المنتج للبلغم يجب أن يكون بحذر شديد، وفقط إذا كان شديد، لأنه بالأساس السُّعال مثل ما حكينا ردة فعل إيجابية في الجسم. عند فحص أسباب السُّعال المزمن ينبغي أولًا استبعاد الأسباب الأكثر شيوعًا مثل الربو، ارتجاع المريء، تنقيط من الأنف وغيرها من الأسباب، أو آمم إذا كان في عنده جيوب وغيرها من الالتهابات، أو آآ تؤدي إلى إحداث إفراز مخاط زائد. إذا كان سبب السُّعال المزمن أحد هذه الأمراض، يجب توجيه العلاج له. إذا تم استبعاد هذه الأسباب، يجب أن إقامة صور مقطعية لاستبعاد أمراض أخطر من ذلك، مثل عندنا مرض السل وغيره، أو مرض البنمونيا. تتوفر أدوية السُّعال وأدوية طرد البلغم كدواء مركب، مثل عندنا دوكساميثورفان وجوانفينيسين، بحيث توصف هذه المركبات في حالة الحاجة لتقليل السُّعال وطرد البلغم بنفس الوقت. بالنسبة لأدوية الربو ما رح ناخدها في هذا الفصل، إن شاء الله الفصل القادم بناخدها آآ بشكل مفصّل. حدا عنده سؤال؟ طيب. آآ السلام عليكم دكتور. السلام. دكتور، بالنسبة لأدوية القرحة إمم. قلنا في علاج ثلاثي وفي علاج مصاحب. نعم. العلاج الثلاثي العلاج هو عبارة عن مضاد 3 حيوي علاجات، 3 أدوية بنستخدمها مع بعض، ولكن المصاحب هي أكثر من علاج مع بعضه، يعني أكثر من antibiotics. يعني ايمتى بنستخدم هذا وايمتى بنستخدم هذا؟ حكينا هلأ انه شايف نفس الادويه يعني. هي حسب بعد ما بياخدوا خزعة من المريض، بعد ما بيشوفوا كمية البكتيريا، كمية قديش في قرحة، مدى ال ال يعني نحن قد ما فينا لازم نقلل استخدام الأنتيبيوتكس أو المضادات الحيوية. فإذا كان يعني المريض حالته صعبة وبتستدعي نستخدم أكثر من مضاد حيوي معًا، فنحن بنلجأ للأدوية الرباعية وغيرها. أما إذا كان القرحة في بدايتها، ما بنحتاج لاستخدام أكثر من مضاد حيوي، وبالتالي نحن ممكن نستخدم العلاج الثلاثي مثلًا آمم كأنتيبيوتكس أساسي. ممكن نحن الهايلوباكتر بوليري البايلوري بنستخدم له الأموكسيسيلين بشكل أساسي. أما إذا اضطرينا، إذا كان وضع المريض أسوأ من هيك، فممكن نلجأ إلى الأمور الأخرى. تمام؟ يعني حكيم هو الاساس انه مضاد حيوي زائد مضاد مضخه. يعني نحن هو العلاج الأساسي المضاد الحيوي بهالأمر هذا، ولكن نحن بنعطي البومب أو المضادات المضخة، سواء لانسوبرازول أو أوميبرازول، من أجل تقليل من إحداث الألم، أو تقليل من الآثار الجانبية اللي بيسببها حمض المعدة، ولكن العلاج الأساسي هو المضادات الحيوية. تمام دكتور، جزاك الله الخير. الله يعطيكم العافية. بشوفكم محاضرات قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.